خايبة ام هاني. ها. خايبة تعال هذا الحشيش. وينه؟ وعلي خايبة طشين الكعطش. آه. خايبة تعال. وينه؟ وعلي هذا العنقر يمه، خايبة تعال شوف تقول غنيت. عاد طشين الكعطش وعشان راح نمشي. خايبة تعال لياي، تعال يا بنات حمنا المشم تشوف الارباع. وعلي يما عندي هاي البقعة خايبة جايبي حشي تقول حشي هالنعمات. علي طشت الكعطش يما ورحت وعشانت وغسلت الماعين وغسلت هدوم وكنست البيت وروح خبيت وعلي هكذا علي هذا البيت حسين حس يما هسه البنات يما لا تطلع لا تقدر تمشي تقولها على خبزه. يما انا ما في على وحالك كنت اعين واخبز واكنس واغسل الماعين واغسل هدوم واروح اطبخ واغسل الفروغ واروح على الحشيش اطلع الهوايش وكنت علي هذا دايرة البيت يا كله دايرته يما مدعانك ودرس قلبك خايبة امي درس قلبك يا والله الحسين على هم النسوان هاي يما غني غني علي الحسين كنا دايرين البيت كنا دايرين واحد.